عزيزي المسؤول، مع التحية والود. انت تدري منتزه الارجوان صاير صحراوان؟ يعني صاير مكب للنفايات. هو مدخل المدينة. اي والله، وين نروح؟ اسأل العمة زعنانة، والخال ما يحكي ويانا، والارجوان معزلة بيبانة. ايصير؟ لا والله ما يصير. ورجعت وحدي لغرفتي مقابل أثاثي القديم، حتى مكتبتي وأوراقي صارت الجرح نديم. ورجعت وحدي لغرفتي مقابل أثاثي القديم، حتى مكتبتي والحاني صارت الجرح نديم. أصرخ ومن يدري بي الصدى يرجع علي، انشلت أقدامي وإيدي مرمي ما بين الكراسي. اهلا وسهلا اعزائي المواطنين. ملاحظة صغيرة. اي بالله. من تجين بيتكم لهنا شلون تمشي؟ مو تكشر، امشي بالشارع. والرصيف؟ الرصيف صاير اللي مخلي لعاباته، واللي مخلي ادوات منزلية على الرصيف، واللي ساد الرصيف بالماطورات مالاتهم. الناس وين تمشي الناس؟ على باب الله يا عيني. على عيني وعلى راسي، بس هاي الناس وين تمشي؟ تمشي بالشارع. والسيارات؟ خليه يسحق وياخذ فصل. هاي هي يمشون بالشارع. يصير؟ يا عمي مو قلناها. والله ما يصير. ومو بعيدين، مو بعيدين، القمر حطوا بقلوبهم، مو بعيدين.